أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب، تجده عونا لك في النوائب. كل هم وغم سينجلي بولايتك يا علج، يا علج يا علج، فإنه مظهر العجائب، وبه تستنزل الصعائب، وبه تحقق الرغائب. وكل بلاء وغم سينجلي ببركتك يا علج يا علج، يا علج يا علج. نادي عليا مظهر العجائب، تجد عونا لك في النوائب. كل هم وغم سينجلي بولايتك يا علج يا علج يا علج، فإنه مظهر العجائب، وبه تستنزل الصعائب، وبه تتحقق الرغائب. وكل بلاء وغم سينجلي ببركتك يا علج يا علج، يا علج يا علج، يا أمير المؤمنين. أدركني في كل شدة وكرب، فإنك لكل شيء قادر، وعلى نصر عباد الله مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد، وانصرنا بنصرك، وافتح لنا فتحا مبينا ببركة علي بن أبي طالب عليه السلام. اللهم إني أسألك بحق علي وولايته، وبحق محمد ونبوته، وبحق فاطمة وطهارتها، وبحق الحسن والحسين وكرامتهما، أن تفرج عني كل هم وغم، وتيسر لي كل صعب وعسير، وتقضي للحوائج برحمتك يا أرحم الراحمين. يا علج يا علج يا علج، بحقك على الله أدركني وكن لي معينا وناصرا في الدنيا والآخرة، يا سيد المصير، يا إمام المتقين، يا باب المدينة، يا أسد الله الغالب، يا كرار غير فرار. أدركني بحق ولائك ونصرتك. اللهم اجعلنا من أنصاره وأعوانه، وارزقنا شفاعته يوم القيامة، واحشرنا معه ومع آله الطاهرين برحمتك يا
أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد، وصل على علي الأمير المؤمنين، وصل على فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، وصل على الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة، وعلى التسعة المعصومين من ذريته الحسين. وارض عن أوليائك وأنصارك، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. يا علج يا علج يا علج اكفني بما شئت وكيف شئت، إنك على كل شيء قدير. اللهم بحق علي وآله الطاهرين ارزقنا في الدنيا زيارتهم، وفي الآخرة شفاعتهم، وثبتنا على ولايتهم، واحشرنا في زمرتهم، إنك سميع الدعاء قريب مجيب. يا علج يا عظيم يا غفور يا رحيم، أنت الرب العلي الكبير الذي لا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك بحق وليك ووصي نبيك وصفيك وحبيبك علي بن أبي طالب عليه السلام أن تقضي لي حوائجي وتكشف عني كروبي وتيسر أموري وتغفر ذنوبي وتقربني من رضاك وتباعدني من سخطك وتجعلني من أوليائك الصالحين. يا علج يا نور النور يا سر السرور يا باب الحسن والجمال يا مظهر الكمال يا بطل خيبر وحامي الإسلام يا نور الله. في الظلمات أدركني بنصرتك واشملني بعنايتك وكن لي ولا تكن علي، واحفظني في ديني ودنياي وفي أهلي وأولادي وإخواني بحق ولايتك يا أمير المؤمنين. اللهم اجعل قلبي ممتلئا بمحبتك ونفسي منورة بنور ولايته وروحي مسرورة بذكر اسمه، واختم لي بالإيمان والولاية يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بولايتك يا علج يا علج يا علج فإنه مظهر العجائب وبه تستنزل الصعائب وبه تحقق الرغائب وكل بلاء وغم سينجلي ببركتك يا علج يا علج يا علج يا علج نادي عليا مظهر العجائب تجد عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بولايتك يا علج يا علج يا علج فإنه مظهر العجائب وبه تستنزل الصعائب وبه تتحقق الرغائب وكل بلاء وغم سينجلي ببركتك يا علج يا علج يا علج يا علج يا أمير المؤمنين أدركني في كل شدة وكرب فإنك لكل شيء قادر وعلى نصر عباد الله مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وانصرنا بنصرك وافتح لنا فتحا مبينا ببركة علي بن أبي طالب عليه السلام اللهم إني أسألك بحق علي وولايته وبحق محمد ونبوته وبحق فاطمة وطهارتها وبحق الحسن والحسين وكرامتهما أن تفرج عني كل هم وغم وتيسر لي كل صعب وعسير وتقضي للحوائج برحمتك يا أرحم الراحمين يا علج يا علج يا علج بحقك على الله أدركني وكن لي معينا وناصرا في الدنيا والآخرة يا سيد المصير يا إمام المتقين يا باب المدينة يا أسد الله الغالب يا كرار غير فرار أدركني بحق ولائك ونصرتك اللهم اجعلنا من أنصاره وأعوانه وارزقنا شفاعته يوم القيامة واحشرنا معه ومع آله الطاهرين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وآل محمد
وصل على علي الأمير المؤمنين وصل على فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين وصل على الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة وعلى التسعة المعصومين من ذريته الحسين وارض عن أوليائك وأنصارك واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. يا علج يا علج يا علج اكفني بما شئت وكيف شئت إنك على كل شيء قدير. اللهم بحق علج وآله الطاهرين ارزقنا في الدنيا زيارتهم وفي الآخرة شفاعتهم وثبتنا على ولايتهم واحشرنا في زمرتهم إنك سميع الدعاء قريب مجيب. يا علج يا عظيم يا غفور يا رحيم أنت الرب العلي الكبير الذي لا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك بحق وليك ووصي نبيك وصفيك وحبيبك علي بن أبي طالب عليه السلام أن تقضي لي حوائجي وتكشف عني كروبي وتيسر أموري وتغفر ذنوبي وتقربني من رضاك وتباعدني من سخطك وتجعلني من أوليائك الصالحين. يا علج يا نور النور يا سر السرور يا باب الحسن والجمال يا مظهر الكمال يا بطل خيبر وحامي الإسلام يا نور الله. في الظلمات أدركني بنصرتك واشملني بعنايتك وكن لي ولا تكن علي واحفظني في ديني ودنياي وفي أهلي وأولادي وإخواني بحق ولايتك يا أمير المؤمنين. اللهم اجعل قلبي ممتلئا بمحبتك ونفسي منورة بنور ولايتي وروحي مسرورة بذكر اسمك واختم لي بالإيمان والولاية يا أرحم الراحمين.